السلام عليكم مشاهدين مشاهدات، مرحبا بكم شيوات من الداخلة. ومبروك عواشركم، مبروك عيدكم، كدوزتوا العيد بالصحة والراحة. اليوم بغيت نشارك معكم خريديله ولا كاين خريديله كليتي ولا تكديرت ولادي تبارك الله ما شاء الله عليهم. ولد ولدي عبد الكبير وبنت ولدي اروى بنت ايوب، وهما حطوا الحين ديال الجدي. انا عطيتهم هز الطبسيل كامل صغير باش زيد لا زيد عند الطاجين والعطريه. كل حاجة دير منها شوية، كل حاجة منها شوية. حطيت لهم العطريه كاملة، شوية الكنجبير، شوية المروزيه، شوية القزبر يابس، الثومه، التحميره، شوية البزار. هما كيهزوا بيدياتهم ويديروا بغيتهم يديروا وكثروا الماكلة ديالهم ديال العيد مليحة. كاع الوليدات تيبغيو يفرحوا، كنا كيفرحونا والدينا كنديروها. هاي الثومه عبد وحده تحميره، نتجمعوا العائلة ويعطيونا اللحيمات والبرقوق والزبيب ونديروا ليه الماكلة ونفرحوا بالعيد تاعنا. بغينا هاد التقاليد هادو يبقاو عند من جيل لجيل. خليه دابا يتشحر يكبروا حتى هما بالسلامة ويديروها مع وليداتهم. هما داروا الزيت البلدية وداروا العطريه، يخليوها هو كيخليها تشحر تبارك الله ما شاء الله. اللي تنقولوا ليه كيطبقوا. دار عصا سيدنا موسى اللي قلناها ليه تيطبقوا، هو راه كبير شوية على بنت عمو، هي عندها 4 سنين هو عنده 5 سنين وشي حاجة. راه تبارك الله ما شاء الله هو تيدير الزعتر، كيدير وريقه ما تبغاش يدير العود، تيهز الوريقات وكيدير ديال الزعتر ما شاء الله عليه، الله يحفظو لينا. درت لهم ديك المضربه في السطح، جالسين في السطح متجمر صغيور طويجين صغيور. شافوا ايامات ديال العيد قال ماما شريه ليا نطيب فيه. دخلنا لهم الفكرة بان الدراري في العيد راه تيطيبوا. ها كيديروا دابا بصيله بجوج مشاركين هي وياه، وما بغاوش يخليونا ناكلو معاهم. قال لك طاجيننا غير طاب، حطي لينا ميمه الطاجين، حطي لينا الطاجين غير طاب، وتباركوا معاه بجوج تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظهم. هما داروا البصله وداروا الربيع، داروا ديك العطريه اللي بقات، قلت لهم خلوهم حتى الاخر وديروا ديك العطريه من الاخر باش يجي داك الطاجين بنين زوين شلحاوي تبارك الله ما شاء الله. طاجين شلحاوي ديال دمنات. وها نتوما معايا حتى الاخر. كنبارك لكم العواشر كاملين اخوتي وخواتاتي والمشاهدين. سمحوا لي شحال هادي ما لحت فيديو، كنت شوية عيانه. ها هو كيصوت بالرابوز، شافوا الجمر باقي ما دارش، الطاجين باقي ما طلعش تيصوت. المهم قال لك عطيني الرابوز. ايوا كنتمنى يكون هاد العيد داز بخير وعلى خير عندكم. خا شوية الغلا زايدين البهايم تبارك الله ما شاء الله، البهايم كاينين ولكن الغلا حسن عوان اللي ما عنده الماندا مسكين، واللي خدام غير النهار ديالو الله يحسن العوان والله يعمر ربي يدير شي تاويل الخير في هاد الغلا. الله يعمر ربي يلطف بينا يا ربي، ترجع الدنيا كيما كانت وترجع المواد كيما كانوا. هادشي بزاف، المغاربة راه عياو. ها هو دابا كيقاد البصله في الطاجين، راه كلشي عارف الطاجين كيفاش كيطيب وكيفاش مرة تنقولوا ليه طل. عرفتي راه منين المشاهدين منين حيد سميتو طلعت الريحة قال الله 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 شحال زوينة الميمه. او كحلي الطاجين زاد ميها. ايوا غادي يسد عليه حتى يتشرب مزيان. والبرقوق انا راه طيبتو ليه بوحدو وزوقناه بالبرقوق ومحيريشات ديال الزرع. قصدي ما شاركتش معكم هاد المحيريشات، دابا نشاركهم معكم ان شاء الله. منين نعجنهم تشوف كيفاش يجيو زوينين بالزراع ودقيق القمح ودقيق الذرة والتشيشه الرقيقة والغليظه، وعجنتهم تيجيو واعرين وريجيم. وتبارك الله عليكم المشاهدين، الله يحفظكم، وديروا لنا j'aime و commentaire زوين، تابعوا لي الفيديو حتى الاخر. كنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم، ومرحبا بكم في مدينة الداخلة. راه عامرة هاد العيد بالبراني، الناس راه جاو عيدوا عندنا هنا في الداخلة. تبارك الله عليكم، شكرا، الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.